الأطفال في جميع أنحاء العالم من أول مرة محاولة نوم لوحدهم، أول لما باباهم ومامتهم ياخدوهم جوه الأوضة ويقفلوا النور، عارفين إنه في وحوش مرعبين مستخبيين في الدولاب مستنيين علشان يظهروا. بس اللي هم مش عارفينه إن هم مش قاصدين يرعبوه، ده شغلهم. ده مفيش حد هنا، مفيش اي طفل. المفروض في طفل هنا، ده مفيش طفل خوف. لا انا مو فاهم علشان مفيش اصلا لطفل هنا. خلينا نراجع الجدول تاني. ايه الاحراج ده؟ خليني اشوف. الساعة 9 الساعة 9 اوضة ولد في مغنوليا. ايه؟ مغنوليا؟ اديني كده. مكتوب منغوليا. مايك، بالذمة دي شكل منغوليا دي؟ تقريبا. طيب ماشي. فاكر سنة 5 لما أيوة. كنت مضيع وقتك كله بتبعت جوابات لسوزي؟ حبيتها. كان الباقي بيذاكر الجغرافيا. دي مش منغوليا. سمعني تاني كده. ارمي الحمل كله على الشاب القصير ده طبيعي، ما هو لازم ارى الجدول غلط علشان عنده عين واحدة. في الموضوع مش كده. لا كان طبعاً لا، قصدي. ما تاخدش لا كان قصدي. يلا لا يا زلمة. عيونه صغنونة. ما تهزرش معايا، انا مش هسامحك. مين تضيع عمرك؟ ما تخلينيش اصالحك، مش عايزه احبك تاني. طيب ماشي 5. بص حذر عن كوكب ايه. يلا حذر عن كوكب ايه. طيب انا هرجع بقى للكافيتيريا قبل ما كل الدنيا تتفتح. ما عرفتش تحذر يا عم صح. كلب لطيف. كلب لطيف كبير. سولي افتح الباب، افتح الباب حالا.